بسم الله الرحمن الرحيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه ينيب. إيه رأي حضراتكم لما ندهن الباب اللي موجود معانا دلوقتي في الفيديو دهان أسطر من البداية حتى النهاية، جميع مراحله وخطواته؟ لو أول مرة تشوف القناة ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل إعجاب علشان خاطر يوصلك كل جديد إحنا بنقدمه. وبرضه بنقول لإخواني المشتركين معانا في القناة ما تنساش تعمل إعجاب للفيديو. اول حاجة بنبدأ نلزق مكان الكالون ومكان المفاتيح زي ما هو واضح كده بالظبط. بعد كده هنجيب صنفرة رقم 120 ونبدأ نصنفر الباب كل مكان في اتجاه الثمرة اللي موجودة فيه، بمعنى ان الثمرة اللي موجودة طول هتتصنفر طول، والثمرة اللي موجودة عرض هتبدأ تتصنفر عرض. يبقى احنا بنصنفر كل مكان موجود في الباب في اتجاه ثمرة الخشب اللي موجودة فيه. طبعا ازالة الاتربة ده شيء مهم جدا جدا. وبعد كده بنجيب مقدار حوالي كوبايتين صغيرين مياه سخنة زي ما هو باين كده في الفيديو. وبعد كده هنضيف عليه حصى جوز، ده اسمه حصى جوز. بنبدأ نجيبه ونضيف عليه مثلا تقريبا حوالي 50 جرام حصى جوز. طبعا احنا معناش ميزان، فلو النسبة زادت شوية عادي مش هتفرق، 50 جرام 70 جرام في الحدود دي. نبدأ نقلب كويس، والمية السخنة ميزتها انها بتدوب الحصى الجوز بسرعة. بعد كده ضفنا عليها ميه تاني، يعني بعد ما دوبنا كده في الميه السخنه ضفنا عليها كمان لتر ميه عاديه، لتر ميه عاديه خالص مش سخنه ولا حاجه. ضفنا عليها لتر ميه عاديه، فعملت معانا كميه الصبغه حوالي لتر ونص. لتر ونص دول كفوا معانا ظهر الباب ووش الباب وكمان حلق الباب. اهم حاجه درجه اللون تكون درجه فاتحه ما تكونش غامقه، عشان ما تتعبناش بعد كده واحنا بنشطب. بتكون فاتحه، بعد كده حبينا ان احنا نغمق اللون شويه او يبقى اللون فاتح نقدر نتحكم فيها براحتنا. طيب لو حسينا واحنا شغالين ان درجه اللون غمقت معانا بنعمل ايه؟ بنبدا نضيف ميه. يبقى المياه هي اللي هتفتح اللون، يعني حاجه بسيطه جدا. ولما نيجي نشتغل بفرشه كده زي ما احنا شغالين الاول، وبعد كده بقطعه من القماش ونبدا نمسح الزيادات. ما ينفعش ندهن الباب كله ونرجع نمسح الباب، يبقى اول حاجه بدأنا فيها هتكون نشفت مش هينفع. يبقى احنا بنبدأ ندهن المكان اللي بندهن فيه، بنقسمه اجزاء كده. الجزء اللي هندهن فيه هنبدأ نمسح القماش على طول وهو لسه طري عشان نشيل الزيادات اللي موجوده فيه. هنجيب سيلر، سرفوسر من مسمياته، وهنبدأ نخفه بتنر حار. ونسبة التخفيف ده يا جماعة سيلر أخشاب، لأن يعني في فرق ما بين سيلر الأخشاب وسيلر الحوائط، ده سيلر أخشاب. وهنبدأ نخفه بتنر حار، ونسبة التخفيف هيكون حوالي 4 أضعاف أو 3 أضعاف. يعني مثلا وليكن كيلو سيلر هنضيف عليه جيركن صغير، اللي هي الجراكن الصغيرة دي تنر حار. طبعا احنا دهنا بفرشة، ولكن برضو ممكن كمان نرش، يعني احنا ممكن نستخدم كومبروسر ونرش الوش ده عادي. طبعا احنا عارفين اسماء الخامات بتختلف من مكان لاخر، فاحنا برضو بنقول لاخواننا الحرفيين اللي موجودين معانا هنا في القناة، واحنا عارفين ان حضراتكم اساتذة ومحترفين على اعلى مستوى، واحنا طبعا في النهاية بنكمل بعض. فاحنا بنقول لحضراتكم بعد اذنكم يا ريت تكتبوا اسماء الخامات اللي احنا اشتغلنا بيها في تعليقات في التعليق، بحيث برضو اخواننا الحرفيين اللي موجودين في كل الدول يعرفوا اسماء الخامات دي ايه. لان طبعا هي نفس الخامة موجودة في كل البلاد وكل الدول، ولكن الاسماء فقط هي اللي بتختلف. بعد ما بينشف، وان شاء الله برضو كل مرحلة بتنشف على طول، بتاخد مثلا حوالي نصف ساعة او ساعة، ده بالتقريب على حسب طبيعة الجو. هنبدأ نجيب معجون جاهز او معجون لوندوي او معجون بلاستيك زي ما احنا قلنا، كل مكان وله مسمياته. وهنبدأ نلون بأصفر وبني. اللون الأسود ده بيكون على حسب، ممكن نضيفه ممكن ما نضيفوش، على حسب درجة اللون اللي بقت موجودة معانا في الباب.
بنبدأ نقلب كده ايه المعجون كويس، ونبدأ نشوف درجة اللون. والله لو درجة اللون نفس لون الباب بنبدأ نشتغل. طب لو افترضنا درجة اللون فاتحة شوية بنبدأ نغمق اللون. طب لو اللون جه مثلا معانا غامق بنبدأ نفتحه بشوية أبيض. كده احنا بنشوف درجة اللون. ما شاء الله اللون عاد معانا مظبوط. احنا معانا في الباب نفسه درجتين لون، درجة غامقة ودرجة فاتحة. بنبدأ نعمل لون في المتوسط كده ايه، ما بين الفاتح والغامق او قريبة شوية من اللون الفاتح. ولكن اللون نفسه لو جه فاتح حاجة بسيطة مش هتفرق، غامق حاجة بسيطة مش هتفرق. عايزين برضه درجة اللون تطلع معانا مظبوطة عشان خاطر الشغل يطلع معانا حلو. هنحاول على قد ما نقدر نطلع درجة اللون مظبوطة. طبعا انا عارف ان في بعض الاخوة يسألوني ويقولوا انت ليه سحبت الباب كده سحب كامل، انت ممكن تفقد معجون فقط. طيب يا جماعة كل شغل بيفرض علينا الشغل اللي هنشتغل عليه، بمعنى ان الشغل اللي معانا فيه تخبيطات كتير وفيه ثقوب كتير وحاجات مش مظبوطة، بنبدأ اننا نسحب الباب سحب كامل. طب افترضنا الباب عندي شغله حلو ونضيف ومفيهوش اي حاجة، يبقى على قد الفواصل والمكان اللي هي الثقوب والمسامير. طيب لو الباب نفسه حلو خالص مش محتاج معجون، خلاص يبقى احنا مش هنسحب معجون. يبقى كل مكان على حسب طبيعة شغله، كل باب على حسب طبيعة الباب نفسه عامل ايه. بعد ما بينشف طبعا اللون بيفتح شوية، ده طبيعي مش هتفرق. بعد ما بينشف بيفتح اللون شوية. اهم حاجة درجة اللون اول ما بنشتغل بتبقى عاملة ازاي. بعد ما بينشف بنبدأ نصنفر. لما نيجي نصنفر زي ما احنا شايفين بنصنفر حلو، بمعنى ان احنا بنرجع ثمرة الخشب تاني. وكده كده الاماكن اللي محتاجة معجون هي اللي هيفضل فيها معجون. لو فضل معجون بزيادة على الباب ما تصنفرش كويس هيبان بعد كده واحنا شغالين. فاحنا عايزين الصنفرة تبقى كويسة، بنصنفر حلو. هنجيب نفس السيلر اللي احنا اشتغلنا بيه قبل كده ونبدأ نشتغل بيه برضو فوق المعجون، طبعا بنفس التخفيف. بالنسبة للتخفيف زي ما احنا قلنا 4 أضعاف أو 3 أضعاف. زي ما احنا شايفين كده بسم الله ما شاء الله ثمرة الباب بقى رجعت تاني، بانت بقت كويسة. الشغل اللي معانا بقى مظبوط كده، ما عادش فيه أي تخبطات موجودة. الشغل اللي معانا كده إن شاء الله ظبط. زي ما احنا شايفين كده حاجة ايه ما شاء الله. بقى نبدأ بإذن الله نشتغل في المرحلة اللي بعد كده بعد ما بينشف الباب، وهتكون بإذن الله مرحلة البوليستر. طبعا البوليستر بيجي معاه معجل وبيجي معاه مصلب. ده ان شاء الله هنسيب تضريب لون البوليستر بإذن الله في علامة الاي فوق، وهنشوف مع بعض بإذن الله ازاي مش هيحصل فيه اي مشاكل للبوليستر زي تخريز للبوليستر او ملوح. عشان في بعض الاخوة برضو بتقابلهم بعض المشاكل في البوليستر. ان شاء الله هنشوف التضريب البوليستر وطريقة شغله الصحيحة. تضغط بإذن الله على علامة الاي اللي موجودة فوق، ان شاء الله هيدخلك على البوليستر على طول. طبعا احنا بنرش بوليستر الابواب كلها اللي موجودة معانا في الشقة موجودين. بنرش الابواب وش ونرجع نرد عليه وش تاني، وبعد كده بنرجع نرد وش تالت ووش رابع لو حابين. يعني بيكون في فرق ما بين الوش الاول والتاني حوالي مثلا ايه 3 دقايق 5 دقايق، يعني في الحدود دي. البوليستر بسم الله ما شاء الله ممتاز جدا جدا، بيدي طبقة للشغل، بيخدم الشغل معانا وبيبقى حلو جدا جدا. فهو اساسي ومطلوب عشان خاطر يطلع معانا شغل حلو. بعد كده هنجيب صنفها رقم 220. طبعا البوليستر بيتساب يوم كامل على ما بينشف. تاني يوم بنبدأ نصنفر برضو زي ما احنا قلنا كل مكان في اتجاه الثمرة، طول طول والعرض عرض. نبدأ نصنفر. اول صنفرة هتكون 220، وبعد كده هنبدأ ننعم ب 320 عشان ما يحصلش فيه اي تجريح في الشغل. بنصنفر الاول 220 وبعد كده صنفرة تاني تنعيم بتكون 320. بعد كده هنجيب برضو نفس السيلر اللي احنا اشتغلنا بيه قبل كده ونبدأ ندي ايه وش بعد ما صنفرنا البوليستر ونفضناه من التراب كويس، عشان بس يبان معانا واحنا بنغبر اللون وبنرش اللون. ده برضو نفس السيلر وهنبدأ نلونه. طبعا زي ما احنا قلنا خفينه كويس. تمام.
احنا فضينا مثلا على الجالون اللي موجود ده. الجالون ده على فكره فض يعني كفى معايا شغل تاني كتير. طبعا احنا لو هنشتغل مثلا حوالي نصف كيلو ونبدا نخفه لو باب واحد فقط. طيب تمام، وبنبدا ايه نعمل درجه لون. الجالون ده كله زي ما احنا شايفين خد مثلا حوالي غطا عبوه او غطا مثلا من الصبغه، والصبغه دي كانت رقم 4، يعني يعتبر بني مائل الى الاحمر شويه. طبعا اي درجه لون احنا عايزين نشتغل بيها بنشتغل بيها. حوالي غطا او غطا ونصف تقريبا، على حسب طبعا كل شركه في تركيزها عالي شويه او اقل شويه على حسب. عايزين نغمق اللون حاجه بسيطه، بنبدا نضيف برضو صبغه حاجه بسيطه، ولكن زي ما احنا قلنا الجالون كامل فضينا عليه بمقدار غطا من الصبغه. بعد كده بنرش الباب وش واتنين لغايه ما يظبط معانا. طيب لو وليكن الشركه اللي انا شغال بيها درجه الصبغه شفافه شويه، بنبدا نفضي منها مثلا غطيين او ثلاثه على حسب. هنجيب بعد كده من نفس السيلر اللي موجود معانا، وهنبدا نغمق اللون شويه، هنضيف عليه كمان غطيين صبغه، ونبدا نرش الداخلي فقط والحرف الخارجي، بحيث ان يعمل كده يعني احنا عملنا تغبير خارجي وبعد كده بنرش الداخلي. التغبير الخارجي بيكون المسدس مفتوح زي نظام شمسية، والداخلي خالص ده بيكون صاروخ. بنقفل المسدس بنخليه يعمل خط رفيع كده تمام، انما التاني خط عريض بنسميه شمسية. وبالمناسبة كمان احنا ممكن نخلي التلوين ورنيش عادي، يعني ورنيش عادي او سيلر، بس عايزين نخلي بالنا ان السيلر بعد ما بينشف بيفتح كمان حاجة بسيطة. كده اللون بقى معانا مظبوط. هنبدأ بإذن الله نرش ورنيش، وده ورنيش مجموعة، ورنيش لكر. بيكون مثلا في نسبة 1:1 مع المصلب أو نسبة 2:1. بنجيبه ونبدأ نخفه ونبدأ نشتغل. بسم الله ما شاء الله، ممتاز جدا جدا. زي ما احنا شايفين ثمرة الخشب باينة وواضحة، حاجة بسم الله ما شاء الله ممتازة. لو في أي حاجة مش واضحة يا ريت نشوفها في التعليقات، وممكن كمان الورنيش يبقى مطفي عشان في ناس بتحب اللون